ماشي تعالى. ايوه شوفوا انا وسوسو قدام بهاء. عنكبت الطبع بيروح عند يويو. طب بيروح عند هذه بنت جنبي. بدينا لعبة وسوسو أنا عنكبوتة. أصبر بشيل هذا وهذا بحطه هنا. أنا بشيله ماشي. بفوز عليكي سوسو. لا أنا بس فوز عليكم. شيلتم. توسي. أنا ما عندي شعر. السرعة. Oh my god. يلا روح دوري علينا يلا. أصلاً من عندنا لو سمعت موسيقى أكتب من عندكم. أوكي صح أنا موسيقى حمام. إحنا ما نزين هذا الشيء. دور عن يويو. لا عزيز أنا ليه تحبين عن كانك بنت. ما أبي ودور ما